عامة، هل تظن أنك سيد مصيرك وقائد حياتك؟ من 0 ل5، 0 هو إنه أنت ما بتتحكمي بمصيرك، و5 هو أنت مسيطرة على مصيرك. أنا أسير مصيري بنفسي. حد ما يحكم فيه. أنا نسير في مصيري بنفسي معناها. 5 رح أكون سيدة مصيري 100%. Chacun est maître de son destin. القرارات المهمة في حياتي أنا كان فما تعارض مع تقريبا 90% أنا هو سيد المصير. يعني في الحياة صعب الإنسان يكون هو سيد مصيره، لأن في أشياء قضاء وقدر ومصير أحيانا مش في يد الإنسان. أنا بحط 4. وأنا بحط 3 تقريبا. لأن أنا مسيطر عليك في البيت. تمام. ثم عوامل أخرى تحكم فيك، ما نجم تكون حتى عوامل خارجية ما عندكش فيها يد. Because there is always the luck element that you can't control. غير شيء بحياتنا موفر لنا يمكن فينا نوصل أكتر لبعيد أكتر. It's between 3 and 4. Ça dépend socialement وين tu es placé. لا، أنا أخضع لمصيري ولما يجري في حياتي. أنا أسير مصيري بنفسي مادامت الحياة ديالنا هي القرارات ديالنا، ومادامت الحياة ديالنا هي لو ريزولطا ديال لي زاكسيون ديالنا، دونك أنا كنتحمل المسؤولية كاملة على الحياة ديالي وعلى لي ريزولطا كو جوبتيان وعلى كل شيء، وبالتالي أنا اللي كنسيرها. في مجتمعنا اليوم هناك الكثير من العنف. لا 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 لا. كمان بالنسبة لبلاد برا، نحن لبنان ما بينعاد في كتير عنف بالنسبة لأوروبا وأمريكا وهول ماشيين. لا، ما بقاش بنسبة كبيرة للعنف. إنه الحرب وهول الحرب، هيدا حرب مش العنف اللي قصده يمكن تبع الشوارع وهول عنف أسري، عنف معنوي، عنف حضاري، عنف جسدي، عنف كتير طبعا. أنا كمان بوافق الرأي. كاين عنف في المنزل ديجا، ماشي غير عنف جسدي ولا هذا، كاين حتى العنف لفظي، عنف معنوي. كاين العنف الاب كيعنف ولادو ماشي بالضروره يضربهم ولا شي حاجه، غير الا شاف فيهم شي شوفه ناقصه. اون سوسيتي لا محاله مونوبارونتال وين جوست الام هاي نهار كل بريزونت، البو جوست هوني باش يعنف. التصويره اللي عنده ديما لازم الخوف والعنف وكل شيء، متى هي ابري تو سي اون ريلاسيون دو كوز اي في، هما معنفين اكسيون رياكسيون. entre les agressions sexuelles, entre les agressions باش واحد يصفرك، entre بزاف د الحوايج. وي وميم ولا كل شيء افلور دو بو كنشوف العنف حتى ترى حتى لو وجوه العباد تطلع حتى في المترو، يعني فما كمية عنف كبيرة ياسر، حتى يعني تستع فيه معناها بحسن نية تحسه يحب يشيلك مشكلة. كاين العنف اللفظي، سير سوق طوموبيل وسط الدار البيضاء سنترفيل وتشوف العنف أجلى وأرقى تجليات. حتى الهجرة السورية على لبنان أثرت كتير، يعني في جرائم عم بتصير. لي ريبركسيون تاع الثوره هما الكريز ايكونوميك. جو بونس الكريز ايكونوميك ردت العباد على اعصابها، خاصه بعد الثوره. معناها الناس تعبت برشا، وهذه ولد عنف لفظي، الناس على اعصابها، امراض، ولات الناس معناها بصفه مش عاديه. نعم شحال واحد كدوي معاه كيحقد على حياته منهم. انا شحال من مره يا رب تسمح لي، شحال من مره كنطلب ما عرفت شنو، كنقول الله يعطيه، كتجيك واحد اللحظه ديال الهيجان كصافي ما كتبقى باغي والو، علاش كتشوف راسك كتضيع. تقدر تمشي تضرب شي واحد مسكينه واقف ما داير والو، تضرب. علاش شنو هو داك الشيء اللي مولد لك هذاك الشيء؟ علاش كتشوف راسك مثلا في واحد لاج، هذاك لاج في اوروبا مثلا ولا في راه قرب ياخذ لانتريج 31 عام في اوروبا، راه خدا لانتريج دار كدوي معاه 31 عام. انا في المغرب يلاه باقي ما لاقيش انا خدمه وباغي ندير بزاف د الحوايج. غدا في الأشهر القادمة هل بإمكانك المشاركة في نهضة شعبية كبرى مثل ثورات الدول العربية في السنوات السابقة؟ علاش غنخرج؟ الملك ديالنا كنبغيه ولا باش زعما المشاركة زعما بلا شروط وبلا قيود وبلا حدود. جو سوي ان ما نبقاش هنا، ما نبقى هنا، ما نشارك، ما نطل، ما نلحق، ما نشعلش التلفزيون، نعرف شنو واقع. بحس بنزل حسب على شيء على الارض، لانه بحس رح يتغير شيء وغير هيك مش بايدنا. لانه صح، لانه البلدنا مقسم بطريقه انه هو يصير في تغير خلاص. لا لان انا خلاص الثوره انا بالنسبه لي انها في غياب الوعي وفي مجتمعنا فاشله وحققت فشل، فانا مش حنشارك في اي ثوره. لن اشارك اكيد في اي شيء. شحافنا خلاص
ما نقدروش نديروا شي حاجه يعني بركي في واحد الدوله امنا الحمد لله بسيدنا بالناس ديالها. يعني حنا كشباب باش كنطالبوا بغينا المستقبل ديالنا يتقاد، يعني نعرفوا الطريق ديالنا، بغيناش راس، بغيناش نضيعوا. انا جوبت على تو سكي سلمي. كيف غادي يبيع المغرب تيمشي زعما تو سكي سلمي؟ No, I'm not interested in any violent kind of means. مش الثورات، لكن نهضة اجتماعية فكرية نجم تكون. Dans 10 ans 15 ans نتصور نجم نعمل حاجة. الشعب سي خلوه على الحديدة قال المصري والله لا قاعد ينجم يقعد راسه. اللي باش يخمم فيه يعني بثورة يخمم كيفاش يروح بثلاثة خبزيات الصغار. إذا كان معناتها الأوضاع تتأزم وترجع للنقطة صفر اللي بدينا منها وكل جنود على الحدود أما لازم تكون أكثر الأهداف واضحين معناتها وين ماشيين سورتو. لا مطالب محققة، وبعتقد إنه هالمطالب أنا معنية فيها، فأكيد ما عندي مشكلة إنه أشارك فيها. تكون ثورة مبنية على فكرة ويقودوها زعماء وطنيين يعني عندهم تاريخهم النضالي، نشارك فيها ونندمج فيها يعني قلبا وقالبا، وإن شاء الله نشوفها قبل ما نموت. هل سبق لك أن شاركت في حركة ثورية أو تمرد شعبي؟ لا عمرها ما. لا. نو. لا بعد ما صح لي الفرصة. لا جو بونس با اصلا ما كانت شي ما منيش زعما حضرت لشي تمرد شعبي. نعم وقت المظاهرات والاعتصامات كنت شارك. ساندت أو رحبت بالفكرة. شاركت كثيرا. Oui, les années 2000-2001 printemps berbère. أنا زاد مش شاركت في برشا مظاهرات. لا ابدا، حتى الثوره معناها شاركنا الناس كلها، كنعسوا في الليل معناها تحطينا فيها كيف الناس الكل. من قيادات شباب ثوره 17 ديسمبر وافتخر، وحتى اذا كان معناها مش سبق. إذا كانت 20 فبراير حركة ثورية، وخبرت لي ماشي حركة ثورية ولا تمرد شعبي، إذا كانت هي هذيك وي. نعم وقتها نزلنا كلنا على سانتر لا، فيل، أنا وقتها أبد. كان في وقت طلعوا السوريين من لبنان ولا حركة التمرد هذيك بتاع سحب الثقة بمجلس التأسيسي بتاع 2012 شاركت فيها الحق. نعم. هيدا السنة نزلت على مظاهرة لأول مرة، لأنه وقتها عن تجديد النواب وتجديد وأنا كتير ضد إنه يتجدد بلا بتذكر. نعم كنا وقتها ضد الزواج المدني. نعم شاركت بالثورات اللي كانوا ضد الطائفية بلبنان من فترة مش طويلة. Oui, j'ai déjà fait partie de mouvements. Quand je trouve qu'il y a une réalité quelque part, je prête ma voix généralement. كل شخص بيقدر يساهم بطريقة. أنا عندي فيجن لكيف لبنان المفروض يكون وكيف العالم المفروض يكون، وأنا عم بشتغل عليها. في رأيك كانت الثورات العربية منذ 2011 إيجابية سلبية لم تغير أي شيء؟ سلبية. ثورة سلبية أنا اللي صارت ثورة تو. Un constat d'échec, c'est-à-dire qu'on a commencé, c'était bien parti et puis finalement ça a coulé au fur et à mesure. كانت المفروض تكون يعني أكثر من هيك فيها إيجابية. كل ولم تغير من صنعها. الثورة اليوم استفادوا منها البرجيبيين اليساريين الإسلاميين، تجمعين صف ثالث، لكن من صنعها ما استفادش. بطريقة سلبية نيجاتيف بالنسبة لي، لأنه خلقوا عدم استقرار بالمنطقة عنا، وبعرف إنه هيدا الشيء أثر كثير على الايكونومي تبعنا. ما إيجابية ما سلبية. الدار اللي أنا كان خصها الدار، إنه ممكن نوصلوا لواحد لابوجي ديال القمع وهذا. ناخذوا تونس احنا كي خرجوا الناس كل في 2011 الناس كلها تعيط خبز وماء وبني عليه. توا تفرقنا في احزاب وعلى 200 حزب. كما راهو في ليبيا كي خرجوا الناس كل يحبوا يتيحوا معمر قذافي، توا ولات يعني قبائل، ولات سوريا، ولات توا يحبوا يقسموها في 3. إيجابية دول اللي غيرنا وسلبية على الشعب نفسه. يعني قلت العكس، أنا سلبية الدول العربية، لكن مستفيد الأكبر الدول الخارجية يعني من الثورات هذه. ما نقولوش نكبة يعني، حتى هي لأن راحوا فيها شباب واجد. بيني ما تعرفش، ما في بلد استقرت بعد اللي صار فيها. معناتها هي مؤامرة متاع دول
معناتها من شأنها كوني تعكر صف البلدان العربية هذه. السلطة الخارجية رجعت حطت إيدها على هود المحلات وما صار في تغيير أبدا. كي نشوف داعش اللي خرجت معناها الأساليب نتاعها معناتها حاجة توجع برشا برشا برشا. تحاول ما أمكن أنك تتحكم في المآلات ديالها وأنها تكون سلمية، وأنك تحاول ما أمكن أنك تحاول ما يكونوش تدخلات الأجنبية والهامشية اللي غتأثر على السير ديال الحركات. والنتيجة عم نشوفها اليوم. باش نقولوا ما تغير شيء جملة، لا فما تغييرات، ماهيش تغييرات تطورات كبيرة برشا، أما تحسن الوضع نسبيا معناتها بالنسبة للوضع السابق. مثلا كنموذج ديال تونس ممكن أننا نعتبروه النموذج الإيجابي في الثورات العربية اللي تخطات ديك المرحلة بخير وعلى خير، عرفت مجموعة من الإصلاحات كانت هذه بالنسبة لها إيجابية وبالنسبة لي أيضا إيجابية. Pour moi c'est un espoir. Tant que femme à liberté, tant que ما نجمو كان يمكن في بروسيسيوس دو سيفيليزاسيون معين، تاريخ معين، يمكن انه هذا الشيء يمكن هلا ما عم نشوف الايجابيات تبعه، ولكن هلا عطاتك الفكره على الممكن. راه ممكن انك تدير شي حاجه.